أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل تستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. هذه قراءة الكسائي. وقرأ غيره إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء. قراءة الجمهور وهي قراءة غير الكسائي هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء. أما قراءة الكسائي هل تستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء. تأمل معي أيها الأخ الكريم. قراءة الكسائي معناها هل تستطيع يا عيسى، والكلام للحواريين وهم أصحاب عيسى عليه السلام وعليهم الرضوان، يسألون عيسى يا عيسى ابن مريم هل تستطيع أن تسأل ربك، فربك نصبها على فعل مقدر تقديره أن تسأل أنت ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء. قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وقراءة غيره هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء واضحة. ولا شك أن توهم سوء الظن بالحواريين أنهم يشكون في قدرة الله هذا منفي، لأن الحواريين مصطفون والله تعالى اختارهم لصحبة روح الله عيسى بن مريم عليه السلام. وإنما يقصدون بذلك هل ينزل الله مائدة من السماء بدعائك يا عيسى بن مريم. وقد فعل الله ذلك واستجاب الله لدعاء عيسى، ولكن توعد توعدا شديدا وهدد تهديدا عظيما أنه بعد إنزال هذه الآية من كفر به يعذبه عذابا لا يعذبه أحدا من العالمين. قال تعالى قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. يتغير رسم أو حرف فيكون المعنى ذا قيم، يتعدد وصف يحمله يتضمن فيضا من حكم، نتعلم دررا من شيخ فالعلم منار للأمم، في أول آي قد نزلت قد علم ربك بالقلم.